التشريعية. لذلك أنا أقول أن بدر الداهوم كل اللي قاعد يتعرض له تبنى موضوع العفو الشامل، موضوع إخواننا بتركيا، تبنى محاربة الفساد. لذلك هو بحاجة لدعم واضح وكامل من النواب الحاليين والنواب السابقين. وأنا أقول لأبو حمد رسالة باسمي وباسم الشعب الكويتي: سر يا الشجاع الذي ما خان أمته، ولا يغرنك الشذاذ والغجر، سر لا تخف من لئيم في مكائده، فما عوى الكلب إلا ألقم الحجر. بإذن الله بإذن الله يا أبو حمد نجيك يوم الأربعاء ونبارك لك ونبارك لنا ونبارك للشعب الكويتي بقائك في مجلس الأمة. شكرا.